هذا الرجل يوم انضربت ابراج امريكا، قمت دعيت الى الله سبحانه وتعالى: يا رب اسالك باسمك العظيم انه ترزقني طفل بالمناسبة. باذن الله عم يستشهد عنا ولد، عم يخلق بداله 1000 ولد. اعطيني هذيك لك، هاي قصيت يا زلمة، طلع اعطيني اعطيني اعطيني. كرباية على النصرة ما بياخذوا؟ ما بكير، ما بدي الزجون بالمعارك النصرة. يعني أنا بدي يعني زجوا في المعارك. العب في الكيف؟ راح على البكي خالد. خلى الواحد يصير يطير. شو شعورك وانت تشوف بلدك عم تنهدم بأم عينك؟ أيمتى بدك تروح على المعهد الشرعي؟ أيوة يا جماعة بدنا نروح. أنت ليش ما بدك رايح معي؟ بدي أكمل دراستي أحسن. تمام. تحب البابو؟